رئيس المؤقت وأساتذة الكرام وزملائي، أريد أن أخطب أمامكم حول الموضوع الإسلام بين الأمس واليوم والغد. انتشر الإسلام في أرجاء العالم منذ بداية ظهوره من بطحاء مكة وأم القرى بسرعة مدهشة فاقت التصور والخيال، وشق طريقه إلى الأمام لا تمنعه البحار والصحارى، إلى أن وصل إلى أقصى العالم من شرقه وغربه وشماله وجنوبه، وطلعت شمس الإسلام على كل بقعة من بقاع الأرض حيث لم يبق قوم ولا مدى إلا دخلت فيه أكبارها. أيها المستمعون الكرام، أتى على الدنيا حين من الدم كأن الإسلام لم يكن شيئا مذكورا، وعادت الجاهلية إليها بجميع معائبها ومساويها في هذه القرون المتأخرة، كما كانت الجاهلية تحكم عليها قبل ظهور الإسلام، فشقيت الإنسانية وحرمت الدنيا بخيرات الإيمان والإسلام، وتغلبت عليها وساوس الشيطان والشهوات والرغبات وحب المادة والمال، وصار الإسلام في أقطار الدنيا كرجل غريب أو كضيف أجنبي لا يعرفه أهله، لا يستأنس به أحد، كأنه شيء غير مأنوس. وانكسرت قوة الإسلام والإيمان، ثم اتهم هذا الدين القويم الذي جاء لأجل الناس إلى يوم القيامة، اتهم بالرجعية وبمجموعة العادات القديمة والتقاليد المدروسة والأفكار المتخلفة التي لا تستطيع أن تساعد الأزمان والظروف وتساير الأمم في الركب الإنساني في مثل هذا العصر الراقي الذي بلغت فيه العلوم إلى أوج الكمال وذروة الغاية. فهذه هي الصورة التي يواجهها الإسلام في كل مكان، ومن سوء حظ الإسلام أنه يواجه هذه المشكلة في بلدان المسلمين ومراكز الإسلام أكثر مما يواجهها في بلدان غير الإسلام. أيها الحفل الكريم، أما الإسلام في الغد فهذا أمر منوط بالظروف والأوضاع التي تجري الآن مع كل إنسان في كل بلد من البلاد، ومرتبط أيضا بالتضحيات العظيمة والمجهودات المخلصة التي تقدم وتبذل في مختلف الساحات من الدعوة وإصلاح المجتمع وتربية الأذهان والقلوب وإزالة الجهل والمنكر وجمع صفوفهم وكلمتهم في جميع المجالات والنظر السليم إلى المستقبل والتعاون المثالي في جميع القطاعات الاجتماعية والفردية، امتثالا لهذه الآية الكريمة: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ومن اصطفاء القيادة السليمة في الدين والسياسة والعلوم والتربية وفي مجالات الدفاع والهجوم والصناعات الحربية والمدنية والعمل بالجد والحزم امتثالا لهذه الآية: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وأخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من العلماء المخلصين والدعاة المصلحين، وأن يوفقنا جميعا لما فيه خير الإسلام والمسلمين، إنه سميع مجيب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.